L'Algérie officielle، l'Algérie، الدولة الجزائرية عندها موقف ثابت من القضية الفلسطينيه. احنا ما مستحيل نديروا التطبيع مع اسرائيل هكذا. Donc y a pas de problème نطبعوا مع اسرائيل. Donc حنا ما عندناش مشكل مع déjà مع، فهمت بلي الناس ما يعرفوش شنو هما حدود 67، الناس ما يعرفوش شنو هما المبادرة العربية للسلام. فشغل حنا متمسكين بالقضية الفلسطينية احيانا كشعار، لكن في التفاصيل تاع دعمنا السياسي والدبلوماسي جاهلينه. لكن هل تعلم الشعوب بانه هناك شيء يسمى حدود 67؟ هل تعلم الشعوب مصطفى معزوزي عبد الرزاق بوكبا؟ مالك صابحه مبوقه ولا مال؟ وراك حتى اللي مبوق، اخر مرة تبقى تقول لي صابحه مبوقه راه غنصدق ضاربك، كنغلط فوق مصطفى. مريم. انت ما تقول لي لا مريم لا والو اصاحبي، تقول لي داكشي ديال والو. انا ما قلت لك والو. عندك preuves؟ كاين des preuves. كيفاش كاين des preuves؟ واش راك تهضر لي؟ هضر لي des preuves. كاين des preuves. النظام المغربي راهو يستعمل معارضين، ماشي نقدر نقول لك ماشي وطنيين، هادو هما معارضين اللي عند صح، حنا نشوفوهم لابسين ثوب الوطنيه. باينه، هم رجعونا حنا خونه، وجميع اللي يقول تحية الجزائر يقولوا له راك تشيط للنظام، وهو ما راهوش يشيط للنظام. كاين فرق ما بين تخاف على بلادك وتخاف على النظام. كاين فرق ما بين انسان يقول تحيا الجزائر لان الجزائر سياده، وشنو هي السياده؟ حدود، مؤسسات، وشعب. الاولى تعريفك للسياده تعريف خاطئ، راك بديت مررت مغالطة في قناة تلفزيونيه، كاين الناس ما تعرفش هذه. مغالطة الاولى، تعريف السيادة هذا تعريفك خاطئ. روح ابحث في جوجل ولا في ChatGPT، دير ما معنى السياده، يعطيك ChatGPT ما معنى السياده، راهي كاينه التكنولوجيا الان. deuxièmement، قلت باللي هذا المخزن ويجند، كاين ناس يجندهم وكذا، استخبارات تاع دولة تجند TikToker. الله منك بصح هضرت هذه الهضره. تعرف كيش يخدموا الاستخبارات؟ واش يديروا ب TikToker؟ واش حيجيب لهم TikToker؟ نحكي لك واحد الحكاية وفهمها، فهمها لو كان راسك خفيف تفهمها. قالك واحد السوري اتصل بالسفاره تاع اسرائيل. ايوا واش حبيت؟ قالوا له كذا، قال لهم حبيت نخدم عندكم عامين. ايوا هو المطلوب؟ قالوا لهم، قال لهم شحال تخلصوني، شحال تعطوني دراهم؟ هاي مشي قوت. قالوا له الرايس تاعك complet بشار الاسد يخدم عندنا قوات باطل، انت تحوس على دراهم. فهمت اش حبيت نقول لك؟ استخبارات تاع الدول كيجندوا واحد، ما يجندوش واحد TikToker، جندوا واحد اللي في داخل المرميطه. علاش ما تهدرش على بن شيخ تاع la police؟ علاش ما هدرتوش عليها؟ تهضر على هذا les TikTokers. هذو les TikTokers تلقاهم كاع ولا لا غير مؤسسات اعلاميه، بالك يكونوا مغاربة ولا منا كاش بروباغندا، يجيبوهم la propagande، يديروا بهم la propagande كي les papiers hygiéniques هما يرميوهم، شغل يستعملوه غير la propagande. رانا نعرفوهم، ممكن quelques-uns. بالك استخبارات يجند لك TikToker، جهاز استخبارات تاع الدوله، اي دولة يجند لك واحد TikToker. يا الاستخبارات تاع الدول، حسن زميطه، حسن زميطه باش وصلوا ليه وعطاوه بصاروخ تحت الارض ب 14 étage. على بالك شكون اللي باعوا ولا ما بالكش؟ باعوا قائد الحرس الثوري، ما باعوش TikToker تاع ايران، باعوا قائد الحرس الثوري، ولا عطاهم الاحداثيات باش عطاوها غير هذيك العمامة تاع ولاد في السما تفرفر. روح هاك وزارة، راه تلعب، راه تلعب وتعلموا، راه تهضر تيك توك خبرات تاع دولة جند لك TikToker. هادو اللي تهضر عليهم ام يروحوا هكذا، bien sûr هكذا كاين مؤسسات اعلامية ممكن تدعمهم شوية ورود شوية كذا ويستعملوهم la propagande، في la fin de compte يرميوهم. بصح انت يهضر لي الحقيقه، كي تقول لي تحية الجزائر خاطر غايضتهم تحية الجزائر، هضرها كي تقول تحية الجزائر قولها صح، كي تهضر الحقيقة واش كاين كاع، ماشي تحية الجزائر غير تستعملها للبروسه وتتخبى موراها. هضر كما تهضر على الايجابيات هضر على السلبيات، انتقد سيد الرئيس وراكم غالطين كذا منا، هضر فتحوا على الحريات، قول كذا، هضر بادب واحترام، عارض بادب واحترام، فهمت؟ باش تهضر على الوطنية وهذاك اللي راه معاك كيف كيف. اذا نهضروا على الوطنية، قرا الصحافة، هذاك يستاهل المنصب اللي راه فما كجا وطني تاع الصح هو يبدا بروحه. قال لي روح هذيك المديرة سمحي لي انا ما قريتش صحافه، انا ما نوالمش، انا كاين جزائريين عندي صحابي انا عندهم حتى شهادات عليا في الاعلام. قال خلي واحد، وشنو هي الدوله؟ كيش الدولة باش تتطور وتكبر؟ كي يكون كل واحد في المنصب نتاعو. لما يكون واحد في المنصب نتاعو. جوابنا سقساوهم قالوا لهم كيش نتوما تطورتوا؟ قالوا له، قال لهم، قالوا répond او لهم، قالوا لهم حنا نديروا واحد ذكي وموراه. 100 غبي يسير فيهم واحد ذكي. حنا بالعكس، حنا يديروا واحد غبي يسير في 100 ذكي. شفت علاش تطورت الجابون؟ فهمت كيفاش باش تطوروا الناس يقدموا النخبة. حنا لا بالعكس، حنا الناجح، حنا الفاشل نحوسوا ننجحوه فرصة في الجزائر، والناجح ماشي نفشلوه، كنفشلوه ونخليوه tranquille، لا ندفنوه. ما جايين تعطيونا دروس الوطنية، جدي بابا خالي، حنا جدودنا وقيلا قطوط يا ودي، الله يرحمهم ويوسع عليهم المجد والخلود شهدائنا الابرار. راه روحوا بركة ما تمررون المغالطات. نتوما من البارح كنتوا تتصلوا مع هاد الناس اللي راكم تهضروا عليهم، هذاك صاحبك اللي كان معاك اللي بقدرة قادر ولا صحافي، البارح كان يطلع مع امير الطز في live، في les lives وكذا، ولا خلاص امير هذا ما طز ولا خاين وانت وليت وطني. ياك البارح حتى كنت طلع معاه هذاك اللي راه مانيش هضر، هذاك اللي عينيه خضر، لا اللي راه زعما صحافي، البارح كنت طلع مع امير طز، وبالك كنت حتى تسرب له معلومات من داخل Club Dupa، تسكن في Club Dupa، ويقال انك حتى كنت تسرب له معلومات. ايه كيفاش وليت وطني دوكا؟ ما كانش اللي يعطيني دروس في الوطنية، انا كاع ما نسمحش لحتى واحد، فهمت؟ هيا روح تلعبوا، روح، السلام عليكم.